هلو حبايب قلبي، اليوم راح نسوي على الغد ويا مقلوبة. طبعا هنا قطعت الخضروات وملحتها وخليت الدجاج ينسلق على النار. بهاي الأثناء راح أبدأ أقلي الخضروات، بعدين راح أبدأ أقلي الدجاج. وهنا راح أنقع التمن، طبعا عندي كوب ونص من التمن. راح أبدأ أحمس المعجون وأضيف عليه ماجي وفلفل أسود، وأضيف التمن عليه وأخليه له ماي، ولبين ما يتهدر التمن راح أبدي أثرم سلطة طبعا، وأخلي عليها ليمون جزي ودبس رمان وملح. وبهاي الأثناء يكون عندي التمن نشف الماي، راح أخليه يتهدر وأبدي أصفط الخضروات والدجاج بالدست. طبعا أول شي راح أبدي أضيف الدجاج، بعدين أبدي أضيف الخضروات فوقه، وبعد ما يتهدر التمن نص تهدير راح أبدي أضيفه فوق الخضروات وأخليهم على نار هادئة 10 دقايق. وهنا راح تكون جهزت عندنا المقلوبة. سهمنا سهمكم العافية حبايب قلبي.